هنروح لأهم نقطة وهي الديتيل شيب. يمكن ده الفرق الجوهري ما بين ان احنا نشتغل ريفت او نشتغل سوفيستيك، بحيث ان احنا في السوفيستيك هو اوتوماتيك بياخد شكل الصيغ بتاعنا، ما بنضطرش ان احنا نعمل له فاميلي. ايا كان الشكل وايا كان تعقيدات الشكل هو بيقدر يطلعها ويقدر يحطها كمان في جداول عندنا. تعال نروح على الريفت. قبل بس ما نروح على التولز بتاعه الشيب ديتيل، هنقول على تولز سريعه كده ازاي نرتب التاج بتاعنا دوت. فممكن نمسكهم كده كلهم select all instance ونروح على الادنز ونقول له align middle. دي بلجنز برضو ممكن تلاقيها على الاب ستور بتاع اوتوديسك، فتقول له align middle كده. يعني بقى ليها اكتر من شكل، بحيث ان انت تقرب بس الموضوع ما يبقاش الموضوع طالع وكل سيخ نازل من دول نازل مكتوب عليه طوله ومكتوب عليه الحاجة بتاعته زي ما احنا شايفين. برضو حاول يعني تراجع تبص عليهم عشان لو كان في حاجتين داخلين في بعض تبتدي انت ايه تظبطه. هنروح على السوفيستيك رينفورسمنت ونختار الشيب ديتيلنج، ونيجي نقرب من الصيغ بتاعنا اللي هو ممكن قبل ما تشتغل تخفي اصلا الكنات بالكامل عشان ما تلخبطكش. يعني ممكن تمسكها كده وتقول له اتش عشان وانت شغال بس بتطلع الحديد بتاعك ما تتلخبطش. فتقول له شيب ديتيلنج وتختار السيخ، شيفت وتدوس كليك، هيجي معاك السيخ. بس زي ما انت شايف هو في تحس ان هو ايه في جزء كده ايه مش واضح منه. الفكرة كلها هو مش واضح ليه؟ عشان احنا مفعلين الكروب فيو، فانت وكمان انت مش شايف الفيو بتاع الكروب. يعني لو انا عايز اشوف الفيو بتاع الكروب عشان لا القيمة بتاعته تظهر، هبتدي انزل بس شوية بالايه بالخط دوت، فاوتوماتيك تيجي معايا بالشكل ده. ممكن تطلع انت بيها شوية، بس ما تنساش ان انت كنت حاطط هنا التاج بتاع الكاميرات بتاعتك. طيب بعد كده شيب ديتيلنج، ونبتدي نختار السيخ التاني. احنا اخترنا السيخ دوت، نختار السيخ ده وبرضو شيفت ونروح دايسين كليك بحيث ان هو يجي في النص فيبين لنا السيخ شغال ازاي. في نفس الامر بقى ما تدوسش اسكيب، اشتغل على طول وما تنساش الشيفت عشان يجي معاك مظبوط ويوريك الاوفرلاب كده ويجيب لك على نفس طول الخط عشان لو عايز تقيس تجيب الوصلة بتاعتك. يعني ممكن انا اشتغل على ده الاول، اخلص كل الصياغ بتاعتي اهو خلاص، ونبتدي ناخد مثلا السيخ ده نبتدي نحركه كده شوية. نحاول يعني نبعد عن الايه عن الخط بتاع التاجنج عشان بس ايه الموضوع ما يلخبطناش. يعني ممكن ننزل بيه شوية تحت. نفس الموضوع هنا كده، هنا مثلا مظبوط ما فيهوش اي مشاكل كده تمام. طيب بعد كده ترجع تخش على الشيب ديتيل، تجيب السياخ اللي في النص برضو، ما تنساش الشيفت، ما تنساش هنا مثلا خلاص هنا مفيش مثلا سيخ في النص، خلاص هو سيخ واحد. هنا كمان نفس الموضوع، هنا بنفس الموضوع كده. يبقى كده انت خلصت الشكل بتاعك بالكامل. لو رجعنا بقى طبعا ريسيت عشان نشوف بس الشكل، ممكن تلاقي الكام حاجة داخلين في بعض، فتبتدي تمسك ده select all instance وتبتدي تنزل بيهم تحت شوية تحت الخط بتاعك وتفتح شوية الرسمة بتاعتك بحيث ان كل الخطوط تظهر معاك. بالنسبة للتاج ده برضو رايت كليك select all instance وتبتدي تجيبهولي كله كده ايه مع بعضه في النص من هنا. نعلم على الجزء او التاجنج اللي تحت بالشكل ده. ممكن كمان ناخد معانا التاجنج اللي هنا. يعني انا ملاحظ ان التاجنج اللي تحت هو اللي محتاج يتظبط، فيعني ممكن تاخد بفلتر
الديتيل ايتمز تاجنج وتبتدي تعمل لهم موف وتجيبهم هنا تحت تحت الشكل كده شويه بس. وهتلاقي بقى طبعا ده نفس الكلام ممكن تجيبه هنا. عايز تطلعهم على السياخ من فوق مفيش مشكله. المهم يعني تطلعهم بالشكل ده. ولو طبعا هم في الجناب مفيش مشكله، يعني دي حاجه سهله مش يعني ما فيهاش مشكله. لكن انا بفضل الشكل بتاع السياخ ان هي تبقى بالشكل ده. وتيجي بعد كده تحط الدايمنشن بتاعتك من هنا لهنا بحيث ان هو يديك التقاطع بتاعك ماشي ازاي. كده احنا خلصنا الحديد السفلي. في الفيديو اللي جاي نبتدي نتكلم على الحديد العلوي.